وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال؟ طيب، وكيف أنت الآن؟ أنا أيضا مع العافية والسلامة. إلى أين تذهب؟ أريد أن أذهب إلى المساهمة في حفلة تنعقد في موضوع القرآن وحده يكفي للنجاة. يا لك من رأي سديد، ولكن أخبرني، هل توجد فئة تؤمن بأن القرآن وحده درب النجاة من النار؟ نعم يا أخي، ألا تعلم هذه الجماعة تبث شرها وفسادها في بلادنا الهند الفردوس الإسلامي المفقود. هذه الفئة قد أنشأت مدارس وكليات لها تدرس فيها أن القرآن وحده يضمن النجاة والفلاح الدائم لكل أحد من الناس. ومن انصهر في قالب سيرة هذه الجماعة إنما هو يسعد بالترف والترفه والنعمة والمال والثراء في هذه الدنيا. هذا هو العالم الكبير عبد الرزاق البدايوني الذي سيلقي محاضرة حول موضوع القرآن وحده يكفي للنجاة. نجتمع به. سلام منا عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف وصلتم إلى هذا الاحتفال؟ نحن الأصدقاء نريد أن نأخذ عنك علما دينيا ونقدم إليك بعض التساؤلات إليك حول موضوع القرآن وحده يكفي للنجاة. اسألا لا بأس، ولكن حذار من أن تعمد إلى تقديم تساؤلات غير ملائمة إليك. قد يمكن أن تلقيا بأيديكما إلى التهلكة بتقديم تساؤلات غير مناسبة وتحبط أعمالكما وأنتما لا تشعران. خاف المهلكة من حسن إيماننا. لا بأس، إننا لا نخاف إلا الله الذي أبدع كل شيء. نقدم إليك أسئلة عديدة حول الموضوع نفسه. سل ما تسل، أجيبكما صحيحا من حسن إيماني ويقيني بالقرآن الكريم. يا أخي الكبير، قلت أجيبكما من حسن إيماني بالقرآن مع أنك لا تؤمن بالقرآن إذن ولا تعمل به. كيف تقول هكذا؟ أنا أعترف وأقول بصراحة تامة إني أؤمن وأثق بالقرآن الكريم وحده وأعمل به، فلم لا تفزع لقولي ولا تقبل كلامي؟ إنما قلت أجيبكما ولكنك لم تستعمل كلمة إن شاء الله، مع أن القرآن الكريم يقول ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. فكيف تزعم أنك مهتم بالعمل والإيمان بالقرآن الكريم؟ هذا هو الذي سبب توقف الوحي الرباني من السماء، فنبه وأكد العليم الخبير على استعمالها. اترك وتقدم، وقدموا السؤال إلي أرد عنه. حدثني، كيف تصلي الصلوات المكتوبة على أوقاتها المحددة دون الالتجاء إلى الأحاديث النبوية الشريفة حول موضوع الصلاة؟ لأن القرآن الكريم ضم فريضة الصلوات الخمس المفروضة فقط، ولكن الحركات والسكنات الخاصة والكلمات والتسبيحات العديدة المعاني التي تقرأها في الصلاة ركوعها وسجودها وقوماتها وجلساتها لا توجد في القرآن الكريم. أيها الإخوة، إنما تقيدت بهذه النظرية تجاه الأحاديث النبوية في هذه الأيام، لأن الأحاديث الشريفة إنما جمعت ودونت بعد ملك قرن كامل وهو 100 سنة، في عهد الخليفة عمر بن عبد العزيز. قد مضت أعوام وسنوات وأيام كثيرة جدا على عدم حفظ الأحاديث وضعها وتدوينها وتأليفها، فكيف يناسب لأهل الحزم والعقل أن يركنوا إلى الاعتقاد بأن كل حديث يصل إلى درجة الصحة واليقين، علما بأن العقيدة الإسلامية تشتد مبانيها على أسس متينة.
سامحني أقطع كلامك، استمع إلى قولي. ألا تدري أن القرآن الكريم يصم هذه الآية: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقد جاء في التنزيل العزيز: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إن هذه الآية تدل على أن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كان يواظب على وظيفة أداء الرسالة بتوضيح رسالات الله تعالى التي جاءت في القرآن الكريم. والقرآن يحفظه الله تعالى ويصونه من كل ما يخدش روحه وفكره ورواه ونصه ومظهره ومخبره، فالأقوال النبوية وهي الأحاديث الشريفة يحفظه الله تعالى ويصونها أيضا، لأنها تنتمي وتنسب إلى القرآن الكريم ونصه ومظهره ومخبره وظاهره وباطنه. ما قال أخوك الإسلامي: لم ولا تزال هذه الحقيقة متجلية جلاء الشمس في رابعة النهار، أن عددا وجيها من الصحابة الأوفياء تشاغلوا بكتابة الأحاديث الشريفة، لأنهم اعتنوا واهتموا بنشر الدين صافيا نقيا. وأعداء الرسالة المحمدية أقضت مضاجعهم وطالت نومهم من موقع عيونهم وبشاشتهم من وجوههم. ها هو ذا أبو بكر الصديق ثاني اثنين ما أفضل أبا بكر رضي الله عنه، إنه لم يأل جهده في القيام بجمع الأحاديث النبوية في عهد استخلافه، ثم أصابت الإمرة عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فإنه أيضا لم يدخر وسعه في ممارسة كتابة الأحاديث النبوية. مثل ذلك انقضت أيام وشهور وانطلقت أعوام وسنون ومضت أحقاب وظهور، حتى أصابت الإمرة عمر بن عبد العزيز عام 99 من هجرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. ماذا تريد أن تقول؟ أنت تبغلت في التاريخ؟ يا أخي فاصبر صبرا جميلا. إثر تولي زمام الإمرة أصدر الشيخ عمر بن عبد العزيز أمرا وأذاعه في شتى أرجاء البلاد أن الفقهاء والمحدثين عليهم أن يقوموا وينهضوا لتدوين الأحاديث النبوية، حتى جاءت ساعة ميمونة وسعيدة، وجاء ابن شهاب الزهري حاملا شهادة جمع الأحاديث النبوية كما في كتب التاريخ. أعلم ذلك، ولكن هناك فرقة شهيرة بالشيعة في الهند وغير ذلك، ومساعيهم المكثفة لخلط أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم بأحاديث الأبالسة وأفكار الشياطين، وخلطوا فعلا حتى افتقر أصحاب أسماء الرجال أن يقوموا بتدوين فن جديد يضم أسماء الرجال وألقابهم وسيرهم وعاداتهم وميزاتهم ومعاملاتهم مع إخوانهم وذوي قرابتهم وجيرانهم وأجانبهم وغيرهم من الديانات والحضارات الأخرى. فلا بد من الابتعاد عن مثل هذه الموضوعة التي ضمت عددا كبيرا من الموضوعات والبدعات والخرافات والمخترعات. نعم، إن المحدثين الأجلاء تم لهم النجاح الكامل في تدوين علم أسماء الرجال، وبلغوا مرامهم حتى تحقق لهم الفوز الشامل في التمييز بين الصدق والكذب والحق والباطل، وتوصلوا إلى حقيقة الأمر 100%، بل 1000% إذا صح التعبير، لأنهم كانوا يعتقدون أن المرء إن سعى وبذل جهده في المسألة يعطى أجرين كاملين، وإن أخطأ فله أيضا أجر، كما كان حديث النبي صلى الله عليه وسلم يعكس مدى صحة هذا الكلام. نعم، حديث معاذ يدل على هذا. يا أخي الكبير، لماذا يتقي الإنسان من فتنة إنكار السنة؟ ومن العلماء الذين ينصح بالأخذ عنهم؟ يتوقع المسلم فتنة إنكار السنة بالتعلم من أهل العلم الثقات، وبقراءة الكتب من العلماء الثقات، مثل الرسالة في حجية قبر الواحد للإمام الشافعي رحمه الله تعالى، الأنوار الكاشفة للشيخ عبد الرحمن المعلمي، حجية الحديث للشيخ مفتي محمد تقي العثماني. ومن العلماء الذين يسمع في هذا الوقت الشيخ مفتي ياسر نديم الواجدي حفظه الله تعالى، ومفتي شمائل عبد الله أحمد الندبي حفظه الله، وما إلى ذلك.
نحن نجتمع بعد ذلك ثم نتجاذب أطراف الأحاديث. السلام عليكم ورحمة الله.